في حكاية تتبع الحلم والنظر إلى السماء في الوقت عينه. لقد ألهم العالم منذ امتلاكه الصفات القيادية التي ورثها عن والده المؤسس الملك عبد العزيز آل سعود طيب الله ثراه. ومنذ ذلك الوقت تجلت معاني الحزم والحكمة في أبهى صورها، وهو الأكثر حرصاً على إنفاذ رؤيته الثاقبة في تمكين هذه البلاد من تحقيق غاياتها. فقد قامت على منهج الاعتدال والوسطية، والتي حارب لأجلها هذا القائد أوجه التطرف بلا هوادة، لينعم مواطن هذه الأرض بالرخاء والاطمئنان. الاعتدال منهج عظيم يحكم شؤون الدينية والدنيوية، ولهذا حث عليه الدين الإسلامي حنيف في قوله تعالى: وكذلك جعلكم أمة وسط. وها نحن اليوم نحتفي بتوالي الوصول إلى القمم بالفكر الريادي والرأي السديد وعلو الهمة، لنلهم العالم ونعانق المستقبل جيلا بعد جيل. نعم، إنها السيادة بالحزم والريادة.